السلام عليكم الدراري، مرحبا بكم في فيديو جديد مع صباح جديد وسوق جديد ان شاء الله الرحمن الرحيم. اليوم الوجهة سوق الاحد مع الصباح، دابا تكون شي 7:30 تاع الصباح. غنمشيو لسوق الاحد ان شاء الله الرحمن الرحيم. site زوين، غادي ندبرو على بلاصتنا. اول نهار لينا في السوق في الفراشة، دوك الايام اللي فاتوا كنت نصور لكم، بالمناسبة اللي ما تفرجش الفيديوهات اللي قدام يدخل يتفرج الفيديوهات اللي قدام، كيفاش فرشنا في السواقة، كيفاش تعاملنا مع client، كيفاش شحال من حاجة. ولكن اليوم عندنا اول نهار في السوق. كما كتشوفوا السوق هو هذا، كجينا ليه كان شوية خاوي، كانوا الناس مازال ما فرشوش. بانتنا هاد البليصه هادي زوينة، في موقع زوين على الدخلة، جبنا دويره لقيناها عمرات. المهم كل واحد تيدي اللي في رزقو. المهم جبنا دويره تنشوفوا البلاصة ديالنا، حيتاش حنا اول مرة بغينا نديرو بلاصة. صافي شفنا بلاصة، هزينا السلعة ديالنا فوق كتافنا. كما كتشوفوا حنا داخلين هنا، مع خلينا الماطر برا، ما كاينش فين ندخلهم لداخل. صافي هنا داخلين بالسلعه ديالنا. هادي هي البلاصة اللي لقينا، وهكا كانت التفريشه ديالنا، قديناها، توكلنا على الله. بدا النهار تيطلع، بدا بيع والشراء. دابا تقريبا شي 9:30، من بعد ما فطرنا بداو ال clients تيجيو، بعنا وشرينا الحمد لله. هنا كتكون وصلت الوقيته ديالنا ان كنجمعو تقريبا شي 2 ديال العشية. صافي السوق بدا تيخوا، جمعنا وصافي بدنا نتحركوا في حالاتنا. المهم الدراري، الصوت كاع ما كيتسمعش. اللي بغا يدير شي حاجة، اول حاجة خصك دير بعدا قبل ما دير اي حاجة، اول حاجة هي الحشمة خصك تحيدها، فهمتي؟ شنو صاحبي سبق واحد شوية راه كاع واحد بادر ومسوق ليه، ها بصح.